السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. متابعي قناة سراب تيفي، أهلا ومرحبا بكم في فيديو جديد وفي شقة جديدة. إخوان، كيف ما كتشوفوا في المدخل، الشقة اللي جبنا لكم اليوم شقة معتبرة، شقة رائعة، شقة دايزها الكلام. المساحة ديالها 120 متر مربع، المساحة ديال الإخوان ديالي 120 متر مربع. شقة كيف ما قلت لكم كاملة مكبونة. الفصالة ديال الإخوان ديالي 3 ديال الغرف، 2 ديال الصالونات، 2 ديال الحمامات، 2 ديال البالكونات، مطبخ عصري مجهز فيه المصعد والمرآب بطبيعة الحال بالنسبة للسيارة. هاد الشقة الإخوان ديالي جات في حي الازدهار 2، إقامة سعد، مقابلة مع البيم ديال بوسكورة. كيف ما قلت لكم الإخوان ديالي، هاد الشقة جات في حي الازدهار، المساحة ديالها 120 متر مربع، مقابلة مع البيم ديال بوسكورة. الثمن ديال البيع الإخوان ديالي المقترح من صاحب الشقة هو 82 مليون. بالنسبة للرقم الهاتف ديال صاحب الشقة طبعا اللي هو 06 88 82 36 48. شقة فيها 120 متر مربع في المساحة ديالها، كفصالة فيها 3 ديال الغرف، 2 ديال الصالونات، 2 ديال الحمامات و2 ديال البالكونات، زائد مطبخ عصري مجهز طبيعة الحال فيها المصعد والمرآب بالنسبة للسيارة. إخوان، اللي بغى اللي عجبته هاد الشقة وبغاها ما عليه إلا يتصل بصاحب الشقة مباشرة. وبالنسبة للناس اللي عندهم إشهارات شقق أو ما شابه ذلك، ما عليهم إلا يربطوا باتصال بواتساب قناة مباشرة اللي هو 06 74 47 56 53. إلى ذلك الحين أقول لكم إلى اللقاء.